تقول لابويا خذني وياك، خذني وياك، دفق باب القبر ابويا وخذني وياك. ابويا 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 خذني وياك، فك باب القبر ابويا وخذني وياك. يا ابويا على فرقاك، على فرقاك، والله ما بي حيل على فرقاك. عم إلى أين نذهب؟ إلى كربلاء أم نذهب إلى المدينة؟ قالت عم علي قل للحادي يعرج بنا إلى كربلاء. ايش عندها زينب بكربلاء؟ ما عندها باقي بكربلاء بس القبور. صاح أيها الحادي عرج بنا إلى كربلاء، أريد أمشي لأخوي حسين وانعى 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 واقعد على قبره واتعاتب وياه وقل لاخويا خلاف عينا، يا خلاف عينا، انا شفت المرار خلاف عينا. عرج الحادي على كربلاء، يا كربلاء كربلاء، ويلي تقل له مني واسرع عنا يا الحادي، يا الحادي مشتاق لهن. والله ذول اخوتي واهل المحنة، يا فرفح دليل انجرح جنة. اويل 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 فرفح دليل وطار عني ومن غير وان ازداد ون. من دمي اليدموع جفني كان كربلاء قربت من. قالت كان كربلاء اشتم عطرها وانعادت ببال صورها. ويل تلها وخيمها وينهرها يا خويا عودت زينب من سفرها. قالت عودت وين اهل الحمية انا وام قمت باثنين دي. قالت خويا للغاضرية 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 وزينب اجت للغاضرية. أنا شفت العلايم والثنية لما وصلت، شايف لما توصل للمقبرة من بعيد تشوف القبور. زينب شافت معالم كربلاء، القبور هنا كنا ويا اخوتنا، هنا جرى ما جرى على الحسين. اويل انا شفت المعالم والثنية، شفت العلايم ذالهن. والله وليان لو عزنا واملنا بلكت بعد يرجع شملنا. خويا ونقعد سويا اليوم كلنا. قالت خويا ونقعد هنا، نقعد هنا خويا نلتم هنا، نقعد سويا ونلتم هنا. ويا الحسين وعلي والكافل ويا والقاسم وعبد الله بحذا وابني وابن الضعين ويتلقى. ابني واخوي وصحبة حسين، هيك وتصد عليهم العين يا ابوي، وينشدون عن سفرتي وين، واحكي لهم وبقلب الونين. وصلت إلى قبر الحسين، رمت بنفسها على القبر الشريف. زين العابدين يقلها هذا القبر، هذا القبر، قعد يا عمه، يا عمه، يا عمه، يا عمه، يا عمه، ترى هنا نتوذر ابو اليمه يا عمه. اويل عمه وماكو كتر سالم بجسمه، بجسمه، بجسمه يا ابويا. تصورها ببالك لما زينب قعدت عند قبر الحسين، اخت ما مفارقه اخوها هالعمر، وقعدت وين؟ عند قبره. ايش قالت له؟ قالت له اخويا خل اقعد وياك، خل اقعد وياك، دفك باب القبر، خل اقعد وياك. يا ابن امي، خويا فك باب القبر، خل اقعد وياك وياك وياك، يا من زمان مشتهي الحكايه. ويا يا اخويا تقول له جيتك، جيتك مهضومه يا ابن امي، جيتك. انا العزيز ابو علي، انا زينب خويا، انا مهضومه يا ابن امي، يا ابن امي جيتك، خويا لقيتك، شوب اللحد يا ابن امي لقيتك. حسبالي، حسبالي الفارش ثنيتك. زينب قعدت يم الحسين، يم قبر الحسين، تنعاه. الله، ايش قالت له؟ قالت له اخويا والبس اسود، والبس اسود، انا انعاك داري والبس اسود. خويا جازي الحد، جازي الحد يا حسين، خويا جازي الحد، ضمن زمان الله ولحد، انا ضمن زمان الله. يا ولحد تقول ما نجدوا علي، ما نجدوا علي، ما نجدوا علي، جفون اخوتي وما نجدوا علي، ويا ما نجدوا علي جفاني اخوتي وما نجدوا علي. والله وشلون بيا انا مهضومة رحت، وشلون بيا يا اخويا. تقول له سوية سوية سوية، خويا تمنيت موتتنا سوية، تمنيت موتتنا سوية. ليش تتمنى الموت زينب؟ تقول له ولا اشوف الدار من عندك خليه يا ابن امي، يا خويا ولا اشوف الدار من عندك يا خليه. يا اللي وياها ايتام الحسين اللي كانت ترعاهم زينب، وقعدا عند قبر الحسين، كل وحدة تسولف ويا أبوها بشكل. وحدة من البنات التفتت لزينب عمتها، قالت لها عمة زينب هذا قبر والدي الحسين. قالت لها عمة شلون عرفتي؟ شلون عرفتي هذا قبر ابوك؟ تقول عم الفارقيته الفارقيته، يا هذا قبر ابوي الفارقيته. يا عم الفارقيته الفارقيته، يا عم عرفته، يا من ريحته الوالي عرفته. تقولها عمه شميت الريحة، من ريحته عرفته عمه. يا عمه من ريحته الوالي الوالي عرفته عرفته، انا قعدت يمه وعاتبته. الله، بنيه وتعاتب ابوها. قعدت يمه وعاتبته، قلت له ابويا المثلك شلون يعوف بيت، يا ابويا المثلك شلون يعوف، يا بيته. قالت بويا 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 ربينا بحضنك صغار وكبرنا، يا ابويا يا ابويا ربينا بحضنك صغار صغار وكبرنا، يا ابويا ما علمتنا وعلم فارق ابد ما علمتنا. قالت ابويا عفتنا عفتنا عفتنا، ابويا عفتنا يا عفتنا، شاليش يا ابويا عفتنا. هناك ونت يتيمة أخرى، الله، هناك تون وحدة أخرى من بنات الحسين تحكي على القبر قاعدة وتسولف وياه. تقول له ابويا خذني وياك خذني وياك، دفق باب القبر ابويا وخذني وياك. ابويا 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 خذني وياك، فك باب القبر ابويا وخذني وياك. يا ابويا على فرقاك على فرقاك، والله ما بي حيل على فرقاك. انا ما بي حيل على فرقاك ابويا. ابويا تقول لي اقعد وياك اقعد وياك، اتمنى ولو ساعه اقعد وياك. بعد ما يرجع الراح وظلت الحسرة واللوعة بالقلب على فراق الأعزاز، ما يرجع الراح. تقول له ولو ساعة أقعد وياك، تقول وذاك يوم ذاك يوم أنا من أهد الحنين، وذاك يوم والله يا ابويا ما بي قومه ما بي قومه، انا نحيل الجسم ما بي قومه. بعد هيهات هيهات، بعد هيهات يجي وانظر رسوم ابويا. 3 أيام يقام العزاء ويرجع بيهم زين العابدين إلى الدار. يرجع للدار، شايف الفاقد أبوه المغربية وين يقعد؟ يقعد بالباب. يقولون زين العابدين صلوات الله عليه كان يقعد بباب الدار، قاعد بباب الدار، والأيتام يسمحتون، الأطفال يسألون زينب عمك وين أبونا؟ يقول له ابويا ما شبعت منك ما شبعت منك، بساعة رحلت ما شبعت منك. بساعة رحلت ما شبعت منك، واشوف نسيتني يا ابويا جنك. واشوف نسيتني يا ابويا. جنت تقول ابويا عزيز الابو، عزيز الابو واسمه حلاته، ابويا يضيع عن بناته، يضيع عن بناته، واذا راح الابو يضيع عن بناته، اذا راح الابو يضيع يا بناياته. وانشال شهر صاروا 10 ايام، 40 يوم على الفراق، شهر صاروا 10 ايام، وانشال وقلبنا بيوم شال الابو، وانشال وانشال ترك لبني ابوي تصيح، والله ترك لبني ابوي تصيح، وانشال على بخته شلون ما ينشد عليه، على بخته شلون ما ينشد علي.